كي توصف لنا فرحه الباك اليوم. فرحة ما تتعوضش، كما تعرف أحسن نهار اليوم عشته في عمري، فرحة ال bac sport، وإن شاء الله يا ربي تكمل في الباك الكبيرة. اليوم أحلى نهار في حياتنا، وهذه فرحة كبيرة لجماعة الباك الكل، وإن شاء الله في النجاح الكبير. اجواء باهيه، عملنا جو، عدينا الصباح، عملنا جو، الحمد لله يا ربي. ونحب نشكر ال profs نتاعنا اللي تعبوا معانا عام كامل، ونشكر surveillants ات اللي ديما يأطرونا وحضرونا الجو هذا، وان شاء الله في اهم، وان شاء الله في ال principale يا ربي. وكاها.